السلام عليكم متتبعين قناه زيم كويزين فاسيل، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنىكم ان شاء الله تكونوا كلشي بخير وعلى خير. مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله غادي نقدم لكم طريقه تحضير الكاطو ولا الحلوه ديال العيد. كنحتاج لهاد الوصفه هذه 250 غرام ديال الزبده بحراره المطبخ، عندي نص كاس ديال زيت ليسيور، عندي هاد الزريعه حبيبات على هاد الشكل هذا اللي كيديروا من فوق الخبز، 3 ديال المعالق، عندي 3 ديال المعالق ديال اللوز مهرس على هاد الشكل هذا كونكاسي، وعندي هنايا زريعه الكتان، الجلان الابيض، الزريعه ديال القرعه وشويه الزريعه ديال نطاعه الشمس، يعني كتباع بحال هكذا مخلطه، 3 ديال المعالق، عندي صفر بيضه، وعندي 70 غرام ديال سكر سنيده، وعندي خماره، وعندي الطحين على حسب الخليط، على حسب لا فارين. كنجيب واحد الطاوه كندير فيها الزيت، هاد الزرارح هكا، هاد الزريعات يعني ما عارفه السميه ديالهم، من بعد دابا نكتب لكم في الكومونتير السميه ديالهم. كتشوفوا الزبده كندير ليها السكر، يعني السكر كيبقى على حساب الذوق، اللي بغى يكثر ولا ينقص، يعني كاين اللي كيبغي السكر كاين اللي ما كيبغيش. كنخلط مزيان هذيك السكر والزيت مع الزبده على هذا الشكل هذا. وكنزيد هذاك صفر البيض، والبيض يعني خليته على حسب التزيين. كاطو زوين كيجي مزيان وصحي في نفس الوقت. من بعد كنبدا نضيف الطحين بشويه بشويه وانا كنخلط. عندي هنا 700 غرام ديال الطحين، ولكن ما عرفتش شحال غادي يهز لي، راكم عارفين الانواع ديال الدقيق، كاين اللي كيشرب وكاين اللي لا. دائما كنمشيو على حساب سميتو الفورس ولا الدقيق اللي عندنا، النوعيه ديالو. نزيد هذاك الساشي ديال الخماره، انا ما درتش فيه لا فانيلا، ما درتش الفاني فيه. كي كتشوفوا غادي ندير
النكهات عندي غادي نقسم العجينه، يعني ما غاديش ندير شكل واحد ديال الكاطو، غادي ندير شي 3 الاشكال ولا 4، يعني غادي نشوف على حساب العجينه قداش غتكون عندي وغادي نقسمها من بعد. كنجمع هذيك الزبده اللي عندي مع الخط كي كتشوفوا. نجمع ديك العجينه اللي طاحت ليا مع يعني البوطاجي ولا البلا دو طرافاي فوق نقي. هانتوما العجينه ديالي صبحت جاهزه على هذا الشكل هذا كي كتشوفوا. غادي نحاول نقسمها يمكن غير على جوج، ندير جوج ديال الشكيلات. نشوف 3 شحال غادي تعطيني، يعني انا الاغلبيه كندير غير شكل واحد، نحاول ندير 3 ديال الشكيلات على هذا الشكل هذا. واللي بغى يدوبل المقادير يدوبل، يعني انا هاد المقادير هادو كنديرهم غير في شكل واحد. هانتوما على هذا الشكل هذا شحال بقى ليا ديال الطحين 700 غرام غادي نعبرو ونقول لكم. كي كتشوفوا دابا غادي نجيب النكهات. عندي 3 ديال الاشكال ديال النكهات، عندي ديال القهوه وديال الليمون وديال الفريز. غادي ندير كل وحده غادي ندير فيها يعني باش يتبدل الذوق. هذه غادي ندير فيها ديال الفريز، يعني غير شويه كي كتشوفوا كيعطيها واحد المذاق زوين وكيجي فيها هذا الكو ديال الفريز. نخلطها هكذا مزيان. داك باش كيدخل داك يعني كيتخلط مزيان هذاك الكو ديال الفريز مع العجينه. ما كيجيناش غير كو واحد، يعني عجينه وحده والليغو متخلفين، نكهات متخلفين. نتوما هذه هاني ساليتها. غادي ندوز ديال القهوه. تشوفوا كندير غير شويه لان مجاهدين. من بعد نتوما على حساب النكهات اللي عندكم، كل وحده على حساب الموجود اللي عنده والكل اللي كيبغي عاوتاني. هانتوما غادي خلطتها. غادي ندوز للاخره ديال الليمون ولا السيترون.
كي تشوفوا حتى هي كناخذ غير شويه. باش كنبدلو ليكو كي قلت لكم. انا درت لكم يعني هاد شويه يعني هاد الشكيله 3. من بعد كي قلت لكم نتوما تقدروا ديروا مقادير وحده يعني في شكل واحد، يعني على كل واحد وحساب ولا جوج الاشكال، ولا المهم انا غير باش تشوفوا يعني هاد التشكيلات اللي درت كيجيو زوينين بزاف صحيين في نفس الوقت. وانتم تقدروا ديروا يعني اي حاجه. هاد الزريعات اللي درت انا تقدروا ديروا اللي موجود عندكم، يعني كل واحد كيبقى اختيار راس ليه، ولا ديروا غير اللوز بوحدو ولا غير الجلان ولا لي بيبي د الشوكولا. الوغ هاني درت كملت هاد ساليت قلت لكم. دابا غادي نجيب واحد البلاستيكه نوريكم. انا عندي هنايا عندي صفر ديال البيض باش غادي نزين، وعندي هذيك الزريعه اللي ديجا درت مخلطه فيها الجلان، في الجلان الابيض، فيها زريعه الكتان، الزريعه والزريعه د القرعه، وعندي هاد الحبيبات هادو اللي كيكونوا فوق الخبز سميتهم ما عارفاهاش، وعندي اللوز هذا على حسب التزيين، والمريشمات عندي هاد 3 هادو كي تشوفوا هاد 3 المراشم. يعني ابخي كيبقى اختيار لكل واحد اللي عندكم موجود تقدروا ديروا به. دابا غادي ندوز نجيب كي قلت لكم واحد البلاستيكه، وغادي نجيب زلافه كبيره باش ندير هاد البيض ديال البيض، باش به غادي ندهن الوجه ديال الحلوى ديالي ولا الكاطو. هادو غادي ندوزو في داك الزريعه. نتوما غنخلي هادشي على جنب، غادي ندوز نجيب بلاستيكه على هاد الشكل هذا. هكذا، وغادي نطويها هكا على جوج، وغادي نسرح العجينه. راكم عارفين هاد العجينه شويه فراجيل، كيخص نخدموها ما بين بلاستيكات جوج باش ما كتخسرش لينا، وكنقدروا نهزوها في نفس الوقت. والعجينه دائما ما تكونش رقيقه بزاف. الا كنتو غادي ديروا وحده على وحده رقوها، ولا كنتو غادي ديروا غير شكل واحد يعني خليوها شويه غليظه. هانتوما على هذا الشكل هذا نخليها على هذا الغلظ هذا كي كتشوفوا. كنجيب هذا المرشم هذا كنديروه دائما في الطحين بحال هكذا، وكنبقى كنقطع هكذا على هذا الشكل هذا. كنتكو باش الا كانت هذيك الزريعه كتهرس، باش منين نجيو نهزوها الكاطو ديالنا كنقدروا نهزوه يعني ما كيتقطعش.
الكاطو هذا كيجي هشيش وكيجي زوين. كنبدا كنحيد هذوك الزوائد كي كتشوفوا. كنجيب واحد الطاوه وكنبدا ندير فيها الكاطو ديالي. انا الطاوه ما دهنهاش، مع كي كتشوفوا هاد الكاطو راه ديجا هو يعني فيه زبده. سمحوا لي بقيت كنقلب على البانسو وكندهن هاد الكاطو هكا من الفوق بالبيض ديال البيض، وكنحطو هكذا في اللوز. كتشوفوا هذا غادي نديرو باللوز ها على هذا الشكل هذا، وكنبقى كنستفو. كنحاول غير بشويه دائما بالمساعده ديال الموس ولا شي حاجه. هانتو كندهنو غير شويه باش يهز لينا هذاك اللوز. وكنقلبوه على هذا الشكل. هانتوما على هذا الشكل هذا كنتمنى تكون واضحه. غنستمر هكا تنكمل هذا الشكل الاول. من بعد كي كتشوفوا الشكل الاول هاني ساليته، هاني درت منه ما شاء الله طاوه. دابا غادي ندخلو يطيب وندوز للشكل الثاني. دابا كي كتشوفوا غادي ندوز للشكل الثاني اللي غادي نديرو على هذا الشكل هذا، وكنزينو بهاد الحبيبات. غنطلق العجينه ندير نفس الطريقه كي درت في الاول. دائما تكون شويه العجينه غليظه، ما تكونش رقيقه بزاف. كي قلت لكم الا بغيتو تدوبلوها يعني ديروها على جوج، وحده فوق وحده، ديك الساعه ديروها رقيقه واخا. ولا كنتو ديروا غير وحده من الاحسن ديروا غير تكون شويه غليظه. على هذا الشكل هذا غادي نبدا كنقطع.
دائما كنديرو في الطحين باش ما يلصقش العجينه، يعني في هذا المول. نشوف زيني شي وحده هنا. هانتوما كنجيب دائما الطاوله فاش نحط تكون عندي واجده، وكنجيب الموس وكنبدا كنهز الكاطو ديالي على هذا الشكل هذا. كندهن دائما وندير له هاد الزريعه هادي غير هكذا. هانتوما على هاد الشكل هذا كنهزها بحال هكذا ونحطها في الطاوه. كنظن الفيديو تكون واضحه. بهذا الشكل هذا. غنستمر هكا تنسالي كاع هاد الشكل اللي عندي ونوريكم كيف غادي يجي في الاخر. من بعد كي كتشوفوا هاني ساليت الشكل الثاني كيجي على هاد الشكل هذا، غندخلو للفران وندوز الشكل الثالث. دائما نفس الطريقه كندير العجينه من مويه مغليظه مرقيقه، على هذا الشكل هذا. نزيد شويه رقيقه متغليظه بزاف. دابا غادي نجيب هذاك لي كغين ولا ديك الزريعه الرقيقه اللي كنديرهم فوق الخبز، وغادي نبدا وكنجيب هذا المول هذا كنديرو في الطحين
وكنبقى كنقطع بنفس الطريقه. ودائما على حسب سميتو الرشمات اللي عندكم اللي موجودين، يعني الانسان ماشي وبليجي يديروا بحال اللي درت انا، كل واحد يدير على حسب الموجود اللي عنده. بالنسبه للمقادير كي قلت لكم، تجيب اللوز، تجيب الزجلان، تجيب زريعه الكتان، يعني اي حاجه كانت عندكم في الدار ولا بالكاوكاو هكا مهرمش، يعني كتجي زوينه. وعلى حساب الدقيق اللي هزات ليا ولا الفرص، يعني 650 غرام نيشان. الوغ دابا غادي ندوز نجيب الطاوه فاش غادي نحطهم. ندير نمس هو بالطحين باش ما كيتلصقليش فيه، كي كتشوفوا على هذا الشكل هذا. كندير هذوك الحبيبات وكنسوس في نفس الوقت كي كتشوفوا. نحطهم على جنب هنايا. تنجيب الطاوه مع خصني نخويها، كنظن الفيديو تكون واضحه. دائما كندهن بالبيض ديال البيض وكنحط هكذا كندردر عليهم هذوك الزريعات. ملي تبغيو تهزو كيتهزو غير بشويه، الانسان غير بالخاطر، اي حاجه كتصدق وكتجي زوينه. نستمر هكذا حتى نسالي كاع هادشي اللي عندي، ونتلاقاو ملي غادي نكملهم ونديرهم في البلاطو باش ندخلهم للفران. شكل الجوج كي كتشوفوه هو طاب، كيجي على هذا الشكل هذا. هانتوما كيجي على هذا الشكل، هانتوما كيجي زوين. دابا غادي ندوز نطيب الشكل الثالث. هانتوما هاني ساليتو، دابا غادي ندوز نطيبو ونتلاقاو من بعد. من بعد كي كتشوفوا هي طابت، نوريكم كيفاش كتجي من التحت. هانتوما كتجي محمره على هذا الشكل هذا، هانتوما كيجي زوين بزاف. دابا مبقى ليا اللي نوريكم الشكل النهائي ديال كاع الكاطو اللي وجدت. هانتوما كاع الشكيلات شحال خرجوا ليا. بلاطو كيجي على هذا الشكل هذا، وهانتوما كل واحد شحال خرج ليا. هذا الشيء مع بلاطو ما شاء الله الخير والبركه.
كي كتشوفوا دابا غادي نشدو نديرهم كلشي في كل وحده نديرو في السوبيره ديالو بوحدو، يعني فوقاش ما بغيت كنجبد منه وندير، ولا نديرو في الكونجيلاتور ما تخليوش بزاف هكذا في البلاصه سخونه، لان مع المده الزبده كتبدل الكو ديالها، كتولي بحال السمن الحار. على داكشي من الاحسن ديروه في الكونجيلاتور ولا في الثلاجه فوقاش ما بغيتو كتجبدوه. دابا غادي ندوزو الشكل النهائي ديالو. الا عجباتكم لا فيديو ما تنساوش تبارطاجيوها وتابونيو في لاشين ديالي، ونتلاقاو في فيديو جديد مع وصفه جديده ان شاء الله. كي كتشوفوه كيجي هشيش. كنتمنىكم تجربوها. السلام عليكم.